بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بيكم في فيديو جديد من قناتكم بي كرييتيف. النهارده نعرف مع بعض ازاي نخلي الصوره بتاعتنا هاي دايناميك رينج باستخدام ال HDR تون افكت بسيط جدا، وفي دقيقه واحده هتحول الصوره بتاعتك لهاي دايناميك رينج، وهتخلي الصوره فيها اكسبوجر عالي وبرايتنس عالي، وهتلاقي الصوره واضحه والوانها قويه جدا في خطوات بسيطه. يلا نبدا. في البداية أنا دخلت على موقع بيكسباي ونزلت منه الصورة اللي أنا هستخدمها زي ما انتم شايفين، وهبدأ أفتحها في الفوتوشوب. هاجي هقف على الصورة هنا وأعمل لها دبليكيت، وبعد كده هبدأ أحولها لسمارت أوبجكت، كونفيرت تو سمارت أوبجكت، عشان لما أطبق عليها أي إفكت أو أضيف فلتر عليها أقدر أعدل في الفلتر ده بضغطة دبل كليك على الفلتر، وأقدر أعدل في الصورة، وبالتالي التأثير ما يبقاش انطبع على الصورة. وبعد كده لازم أعمل كنترول زي وارجع واعمل تراجع عشان ابدا احط الافكت من مره تانية. هبدا اضغط على الصوره دبل كليك، هبدا ادخل في الصوره نفسها، واجي هنا من قائمه ايمج هختار ادجستمنت وابدا اختار ال HDR تون، وبمجرد ما هتظهر لي الرساله ديت هتعمل لي الصوره فلاتن، هقول له يس اوكي. وبالديفولت بريسيت يعني الافكت اللي هو الديفولت هلاقي الصوره عملت زي ما انتم شايفين كده. انا بس هشيل التشيك بوكس من بريفيو عشان تشوف الصورة قبل والصورة بعد. طبعا اختلاف رهيب زي ما انتم شايفين. واقدر كمان ازود الديتيلز من هنا، التفاصيل بتاعت الصورة بتزيد اهيت لو عملت كنترول بلس. زي ما انتم شايفين الصورة قبل وبعد. طيب انا كده برضو ممكن اقلل في الشادو شوية، وممكن اعلي الالوان من فايبرنس، والساتوريشن اللي هو التشبع ممكن ازوده برضو نفس الحكاية. شوفوا شكل الصورة طبعا اختلف قبل وبعد. تمام. هاجي بقى ايه اقول اوكي، وارجع للصورة هي الاصلية بتاعتي، بس لازم اسيف ده الاول. اعمل كنترول اس، هاجي هنا اهوت ادي الصورة بعد التأثير وده قبلها. تعال نشوف صورة تانية برضو نحاول نغير فيها ونستخدم نفس الافكت. هاجي برضو دبل كليك، وهاجي اعمل رايت كليك واخد منها دبليكيت، convert to smart object. هاجي من قائمة image adjustment وابدأ اختار HDR tone yes. تعال بس نكبر شوية الصورة يا جماعة ونشوف. احنا مختارين برضو الديفولت. بص الصورة كانت عاملة كده وبعد كده اتغيرت. تعال نشوف هنا لو ضفت بقى الديتيلز، لو زودت الديتيلز. طبعا زي ما انتم شايفين الديتيلز زادت هنا اهوت. انا هكبر عشان تشوفوا كده قبل وكده بعد. ولو جيت هنا على الشادو قللت الشادو شوية وزودت الفايبرنس والساتوريشن قللته شوية. تعالوا بقى نشوف بريفيو قبل وبعد، اختلاف شاسع طبعا. بعد كده ادوس اوكي وابدأ اقفل الصورة واسيف الصورة بتاعتي از جي بي جي، وطبعا ماكسيمم الكواليتي بتاعتي تبقى 12، واقول له اوكي. اتمنى يكون الدرس بسيط وعجبكم وتطبقوا الخطوات ديت بمجرد ما تشوفوا الفيديو دوت، لان ده هيفرق معاك جدا. ولو عجبك الفيديو دوس لايك، ومتنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس عشان ما يفوتكش اي فيديو ننزله. اشوفكم في درس جديد، مع السلامة.